واش رايك في ظاهره التنمر في المدارس بين التلاميذ؟ الظاهرة هذه ماشي مليحة بين التلاميذ، شغل هذا يعاير في هذا، هذا في يعاير، ماشي مليح. علاه؟ هذا زميل تاعو في الدراسة، normalement يوافقوا، normalement شغل ما على باليش الا ما يتهلا فيه، فهمتيني؟ شو ما يديروهاش هذه. رانا نشوفوا غير الجيل هذا اللي بكري ما كانش هكا. ما كانش، احنا بكري ما كناش هكذا. هذه هي الجيل تاع الدوك اللي راهو شويه، راهو بزاف. ما ننصحهم، يقولوا لولادهم: يا وليدي ماشي هكذا، ما تخش صاحبك هكذا، هذا صاحبك، هذا خوك، العب معاه، قصروا، فهمتيني؟ هذه هي. وش قلتي هذه تاع التوحد والاخر، احنا الحمد لله احنا عندنا في المدارس ما عندناش هذا تاع التوحد، ومنا même لو كي يجيبوهم منا نديروهم كأي كشغل كيما واحد عادي. يكذب عليك اختي، ما هو ناقص حتى حاجه مسكين هذا تاع التوحد. Normalement حنا نزيدو كيما يقول لك par exemple نزيدو نعاونوه، ماشي نزيدو نحطموه، فهمتيني؟ لازم هذاك المسكين التلميذ ولا التلميذه يكونوا متوحدين، لازم نقربوهم لينا اختي، ماشي غير حارس، même الاساتذه، اداره كاع. Normalement هذاك التلميذ معلمه يقربوا له، فهمتيني؟ باش ما يحش بالوحدانيه، toujours رانا معاك، شغل هذه طائفه وهذه طائفه، رانا معاك خويا، ما تحش وحدك. تجبدوا ليك، قد ما تجبدوا ليك قسم الولد يكسبك بعضها.